السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في اثاث الثقة. اثاث الثقة كما عودتكم ان شاء الله كل يوم بجديد، ورانا جبنا لكم جديد. اثاث الثقة جبت لكم nouveau modèle في la chambre، حاجة moderne ان شاء الله تكون succès تاع 2020 هذا الصيف ان شاء الله. جبنا لكم هذه المخزنه ان شاء الله فيها 2 متر 40. هذه la garde-robe هذه مخدومة كاع بال bois rouge، حاجة في الشباب. شوف la finition تاعها، خدمناها هنايا كاع بال fumé، الزاج تاعها كامل بال fumé، فيه حتى l'incision هنا بال design. هنا خدموه بال sculptage، la finition كاع sculptage، حاجة في الشباب. la finition هاي قدامكم، شوفوا ان شاء الله تكون تعجبكم، وان شاء الله نكونوا في المتناول ان شاء الله. هذا ثقة كيما عودتكم نعطيكم جديد، خدمتها لكم double bas، chambre double bas، وفيها double couleur. la couleur يعيطوا له blanc doré، الابيض بالذهبي تاعو، حاجة في الشباب. درت لها design كاع بالذهبي. شوف la finition ان شاء الله، حاجة في الشباب. خدمنا لكم la finition حاجة في الشباب. هذا الثقة toujours تجيب لكم جديد. هذا الثقة كيما عودتكم درت لكم هنا dressing وين يعلقوا القش النساء وين يعلقوا قشهم هما ورجالهم، حاجة في الشباب. la finition تاعها كاع الداخل خادمينها كاع بال bois، حاجة في الشباب. درنا لكم LED هنايا trois spots شعلوا بال bleu، دوك تشوفوها ان شاء الله في الظلمة كيفاش تبان. ودرت لكم ثاني design هنا في الباب، خدمته كامل بال doré، ودرت لكم design هنا بال bleu، ودرت لكم هنايا كيف كيف كامل وكذلك خدمت كاع عيتك هنا تشعل بال LED. هذا الثقة كيما عودتكم toujours تعطيكم جديد. فيها هنايا اربع دفات، طاجيره تاعها فيها اربع دفات، وفيها طاجيره bien sûr في الوسط، واربعة من كامل وكذا كما قلنا. هذا الثقة خمت عليكم toujours، درت لكم حاجة في الشباب. عندك toujours هنا تلقى l'agrément تاعها، الا ما كانش l'agrément عرف باللي هنايا راه داخله في ال copie. حنا اثاث الثقة نعطيكم حاجة toujours l'original، و toujours كيما قلت لكم خمت عليكم اثاث الثقة. درت لكم هنا LED يشعل بال bleu كيما la garde-robe تاعها، ودرت لكم design toujours هنايا، هاوليك design هنايا، خدمت لكم design في الشباب. تلقاو sur les trois côtés، تلقى منا ومنا ثاني فيها ال design، ومنايا بال doré. ودرت لكم قاعدة زجاجيه من الفوق، la finition الله يبارك. كما عودناكم اللي خدمناه حنايا اللي تاعها خدمناه كاع capitonné بال anti-tache بال باولو، خدمناه بال beige، capitonnage بال beige. ها la finition، ها la finition. درت لكم ثاني كيما درت لكم في الباب تاع la garde-robe، درت لكم اللي هنايا خدمت لكم هديه بال doré. درت لكم toujours l'enseigne même كيما تاع la garde-robe، خدمت لكم اللي 160 على 190 كيما عاودناكم. هاي la finition، شو la finition هنا. هذا ثقة toujours جاتكم بالهدايا جديدة، رانا نمدو هدايا في الشباب. دوك نجيكم ونقول لكم واش من هما الهدايا. هذا ثقة كيما عاودتكم درت لكم la coiffeuse تاعها بال LED، شابه هاد la chambre في النهار وشابه في الليل. هذا هو ال design تاع 2020. هاي la finition، ودرت لكم même design sur côté كيما تشوفها في la table de nuit راح تشوفها هنا في la coiffeuse. هذا ثقة كيما عاودتكم دوك تشوفوها في الظلمة la chambre، la chambre دوك تشوفوها في الظلمة. كما قلنا لكم هذا ثقة ال chambre تاعها شابه في النهار وشابه في الليل. حنا ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم. تفضلوا معنا، بارطاجيو معنا، احضروا معنا، تشرفونا بحضور عندنا. حنا واش نقول لكم كما عودناكم تلقاو عندنا غير جديد، وان شاء الله يكون غير جديد. سلام.